السلام عليكم. بالنسبه للفيديو اللي سبق هضرنا على لامبليمونطاسيون ديال السيرفلات واللايف سايكل ديال السيرفلات، وشفنا كذلك كيفاش السيرفلات كناتاشي واحد المابين للسيرفلات انطلاقا بهاد لوتيليزاسيون ديال هاد لانوتاسيون. وهاد لانوتاسيون هي باش كتصنت السيرفلات، كتصنت على لي روكيت اللي غادي يجيوها. باغ اكزومبل هذا هنا هيلو، دونك هاد السيرفلات غتكون كتصنت على كاع لي روكيت اللي كيجيوها من هيلو، من هاد المابين هيلو. دونك هاد المابين نقدرو الا خلينا هكا بار ديفو راه يو ار ال باترن، حيت هاد يو ار ال باترن نقدرو نخليوه هكا اللي هو نقدرو ندوزو. دونك هذا راه باترن ماشي غير شاد كاركتير عادي، يقدر يكون شاد كاركتير وفيه لي زيكسبرسيون ريغوليير اكسيتيرا، ونقدرو ندوزو واحد مابين واحد مي نقدرو ميم طون ندوزو بزاف. الا بغينا بزاف نخليو هاد السيرفلات تصنت على بزاف ديال التيب ديال الروكيت اللي غيجيوها. دونك باش ندوزو هادشي هذا كنجمعو كلشي في واحد الطابلو ديال لي شين ديال الكاركتير، كنزيدو شحال ما بغينا. دونك سي سا. وكاين لو نون، كاين بليزيور بارامتر هنا كندوزو لو نون ديال السيرفلات اكسيتيرا، كاين بزاف ديال البلومات. دونك هضرنا على اللايف سايكل، فوقاش كتانفوكا هاد الميثود init، فوقاش كتانفوكا الميثود destroy، كيفاش الويب سيرفر كي انيسياليزي واحد ثريد اللي وكي اتاشيها لواحد الروكيت باش كنديرو اللوجيك ديالنا من بعد كنكوميتي واحد ريسبونس. وهضرنا على لي ديفيرون ميثود اللي كنعاودو نديرو لهم او ديفينيسيون هنا، بويسكو حنا كنديرو كنامبليمونطيو هاد السيرفلات هنا ليكستونسيون ديال اتش تي تي بي سيرفلات. دونك كاين بلوزيور ميثود كيما كتشوفو، كاين دو جيت دو بوست دو بود ليت انيت اكسيتيرا. هاد لي ميثود كنعاودو نامبليمونطيوهم هنايا على حساب اللوجيك اللي بغينا وعلى حساب الغرض اللي بغينا من السيرفلات ديالنا. دونك باش نشوفو لامبليمونطاسيون اكزاكت كنمشيو نشوفو هاد HTTP سيرفلات اللي هي واحد الكلاس ابستراي فيها كديفيني بلوزيور ميثود. كاين لي ميثود اللي كديفينيهم، كاين لي ميثود غير كديكلاريهم تخليهم. دونك واللي بدورها كدير ليكستونسيون هاد جينيريك سيرفلت. علاش شفنا جينيريك سيرفلت بدورها كدير لامبليمونطاسيون 3 انترفاس. الاول هو سيرفلت، الثاني سيرفلت كونفيغ الا عقلتو هنا هذا هو لوبجي اللي كندوزو هنا في init سيرفلت كونفيغ. و الانترفاس الثالث هو سيرياليزابل، بويسكو كنهضرو على دي زانفورماسيون اللي كيمشيو في واحد البروتوكول اتش تي تي بي. دونك كنحتاجو سيرياليزاسيون دي سيرياليزاسيون، هذا موضوع واحد اخر مي كنحتاجو سيرياليزاسيون. دونك هذا بالنسبه لداكشي اللي شفنا من قبل. بالنسبه لهذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفو لي زيكسبرسيون دو لونغاج اللي هما او ال. ولكن قبل ما نشوفو او ال غنشوفو الميثود كلاسيك كيفاش في جي اس بي نقدرو نريكوبيريو لي زانفورماسيون، كيفاش بزاف ديال الحوايج. بويسكو كنا قلنا بان باغ اكزومبل هنا كنديرو فورورد ديال هاد الروكيت اللي كتجينا اللي هي تيب جيت اللي كتجينا من هاد المابين هذا، من هاد يو ار ال هادي يو ار اي ماشي يو ار ال. دونك كتجينا من هنا بالضبط. التيب ديالها كيكون جيت، الا كان التيب ديالها دو جيت كاين جيت ميثود اتش تي بي جيت. دونك هاد الميثود غدير لانترسيبسيون، دونك غتانفوكا هاد الميثود هادي وباش ندوزو روكيت لهاد الباج جي اس بي. دونك كيف ما قلنا باج جي اس بي بدورها كتكون كيوقع لها واحد البارسي، من بعد واحد الكومبيلاسيون، واحد البارسي كتحول تدورها على واحد الفيشي اللي هو تيب بوان جافا، دونك فيشي جافا. من بعد كيوقع لها الكومبيلاسيون كتولي بوان كلاس. دونك بويسكو هادي كتولي على شكل جافا، دونك مكاين حتى شي حاجة كتمنعنا اننا نكتبو هنا جافا. دونك باغ اكزومبل الا بغينا نديكلاري واحد string var باغ اكزومبل نسميوه نعطيوه واحد القيمة، واحد كونستون، واحد الشين ديال كاركتير لي باغ اكزومبل hello world. دونك مكاين حتى شي حاجة تمنعنا، مي
pour الديكلاراسيون خصنا واحد هادي. دونك من بعد الا بغينا نافيشيو هاد الشين كاركتير شنو كنديرو هادي بحال نفس الشيء بالنسبه للبي اش بي، وكنديرو var باغ اكزومبل. كاين دو ميثود اللي نافيشيو بيهم، مي هادي حسن كنظن. غنشوفوهم بجوج. الاول الميثود الثانيه هي utilisation ديال هاد print writer هي print line ندوزولو var هي الميثود الثانيه. دونك هادو دو ميثود ايكيفالون اللي شفناهم نفس الريزولتا. دونك بويسكو هادي راه بدورها كيوقع لها البارسين وكتحول واحد الفيشي اللي هو جافا، كيمكننا نكتبو نامبورط كوا ديال جافا هنايا باغ اكزومبل. الا بغينا نافيشيو لو دات كورون ديال هاد دات كورون، دونك شنو ما علينا نديرو نيو ديت باغ اكزومبل نيو ديت that's it. مي شنو كاين هنا ليرور نيو ديت إلا كومبيلينا شنو كيعطينا ليرور ملتيبل انوتاسيون فولت. دونك مكيتعرفش على الدات. إلا مشينا حاولنا نديرو ران يعطينا ايرور. علاش؟ حيت هاد الدات مكيعرفهاش. هاد لا دات هذا مكيعرفهاش. دونك شنو باش نحلو هاد المشكل هذا شنو كنديرو؟ لامبورطاسيون بحال اكزاكتومون بحال إلا كنخدمو في جافا. امبورط دونك خصنا الباكاج ديال نو بيج قبل ديريكتيف بيج امبورط ايكا string. دونك هنا جافا دوت يوتيوب كنعرفو ديت هو اللي كاين في جافا يوتيوب. دونك سي كيمشي لنا ليرور دي سور بلاص. يمكن نديرو دونك كنحصلو على الدات ديالنا. يمكن نديرو نابورط كوا ديال لي بوك اي حاجه ديكلاراسيون باغ اكزومبل لي فونكسيون باغ اكزومبل واحد الفونكسيون int sum باغ اكزومبل اللي كتاخد int a دو فاريابل int b كتريتورني return a plus b باغ اكزومبل. كيمكن نخدمو بها اكزاكتومون كيف ما كنخدمو في جافا. دونك هنا sum a مثلا plus third b. دونك يمكن نديرو با مال دو شوز هنايا. ديكلاراسيون كاين لي ديريكتيف غنحاولو نشوفوهم في كاين ديريكتيف باج يا كنديرو لامبورط بزاف ديال الحوايج. دونك يمكن باغ اكزومبل الا بغينا نديرو ريكوبيراسيون ديال هاد لوبجي. دونك بويسكو هنا كنخدمو واحد الويب ابليكاسيون غيكون عندنا بزاف ديال لي زوبجي اللي كنريتورنيوهم باج جي اس بي كيحتاجو نافيشيوهم. باغ اكزومبل كنريتورنيو واحد البرودوي كيحتاجو نيتيريو عليه نافيشيو لي زانفورماسيون الكارت اكسيتيرا. دونك الا بغينا نريتورنيو هاد لوبجي شنو كنديرو؟ string greeting باغ اكزومبل greeting. بويسكو حنايا هنا كنديرو set attribute. دونك باش نريكوبيريو هنا راه حنا مازالين في الروكيت. عقلتو هادي يلا كندير ريكويست خدمنا بلوبجي ريكويست راه حنا مازالين في السيرفر. دونك هاد الباج جي اس بي هنا فاش كتكومبيلا راه كتكون مازال في السيرفر في كوتي سيرفر. دونك راه حنا مازالين في الروكيت مازال ما رجعناش ريبونس. دونك كيما درنا هنا set attribute نديرو get attribute. دونك request براحتي get attribute. لو نون ديال الاتريبيو اللي عندنا هو greeting. دونك سي سا. من بعد بويسكو هادي كتريتورني اوبجي
دونك اللي نديرو هو string نديرو casting et après نخدمو print out print line ولا الميثود الكلاسيك اللي كنخدمو به out print line دونك greeting دونك إلا نران كنحصلو على نفس الحاجة اللي كنا دوزنا هنا. في الفيديو اللي قبل كنا خدمنا لي زيكسبرسيون دو لونغاج مي حاولت نخدم هكا. دونك سي إلا كنا كنريتورنيو اوبجي كامل بويسكو هذا سترينغ. دونك سترينغ كاين بارتي في جافا. باغ اكزومبل إلا درنا واحد لوبجي هنايا سميناه واحد لوبجي اللي سميتو user. دونك كنحبس الفيديو اللي غنكري هاد لوبجي يوزر دغيا وغادي باش منضيعش الوقت. دونك بالزربة كريت واحد الكلاس اللي هي يوزر امبليمنت سيرياليزابل بويسكو هاد اليوتيليزاتور هاد لوبجي نرجعوه ونباسيوه في واحد الميثود اللي هي البروتوكول HTTP. دونك داكشي كنحتاجو سيرياليزابل. من بعد غادي نشوفو لي بينز وعلاش لي بينز خصهم دو ابسوليمون امبليمنت هاد الانترفاس سيرياليزابل. المهم غنهضرو من بعد على هادشي. فيه دو زاتريبيو، فيه لو نوم فيه لاج. دونك constructeur nom âge getter and setter و setter. دونك إلا كنا بغينا نرجعوه هنايا نرجعوه بلو نوم user وهنا غادي نرجعو new user new user. par exemple غنعطيوه حليم نعطيوه لاج par exemple. string سوري درت هادو بجوجهم string لاج و لو نوم بجوجهم string. دونك نعطيوه حتى هكا string ماشي مشكل. دونك إلا مشينا لهنا وحاولنا نريكوبيريو هاد لوبجي. دونك هنايا كاستينغ لاش اليوزر. هنايا اليوزر باش نخدمو بيه هنا خصو يكون. دونك شنو غنديرو لامبورت في كاين هاد الباكاج اللي كاين فيه. هذا هو الباكاج اللي كاين فيه. دونك كوم حليم كونترولر هذا هو الباكاج ديالو. دوت يوزر. دونك هذا هو الباكاج. دابا راه مزيان. هنا كنأكسيدي ليه يوزر. هذا تيب ديالو يوزر. هذا مبقاش ليرو. هذا يوزر. دونك هنا greeting user get age. نفس الشيء نعود نفس الحاجة هنايا. بليس كنا نديرو بليس بويسكو لي دو كاركتير. user get name. دونك باش نفرقو بيناتهم غنديرو بليس إلى يجي كيتينا. دونك كنحصلو على نفس الحاجة. دونك هذه هي الميثود كيمكننا نديرو نامبو بليزيور شوز هنايا بهاد الجافا. نكتبو نامبورت كوا. نكتبو بحال إلا كنكتبو في جافا بحال إلا كنكتبو فيشي بوان جافا. دونك هادي باش منخدموش هكا هادي واحد الميثود كلاسيك وفيها تمارا بزاف. دونك باغ اكزومبل بغينا نرجعو دابا غنخدمو بلي زو ال. هنا بغينا نفيشيو هاد اليوزر اللي هنايا. شنو غنديرو بلي يو ال اكسبرسيون دو لونغاج دولار نفتحو user دوت بوان اج à condition par exemple هذا
غيكون اج. هذا غادي يكون نيم اللي غتكون دولار. يوزر نيم كنديرو يوزر بوان اج بحال كنديرو يوزر جيت اج، ولكن اكونديسيون يكون عندنا هنا الجيتر والسيتر. الجيتر والسيتر ضروري. كونديسيون اكسيدي يا نديرو هكا يا جيت هادي سو سون دي ايكيفالون، هادي بجوج ايكيفالون. دونك الا خدمنا هكا كاين ايرور، فين كاين ايرور؟ مازال عندنا نفس ليرور. تسمحولي. دونك ليرور هو بارفوا كيخصني ضروري نعاود ندير ريران للبروجي كامل. دونك هذا هو علاش كيجينيري داك ليرور. دونك الى اكزيكوتينا هنا كنحصلو على نفس النتيجة اج نيم. دونك تقدرو تشوفو شحال ديال الكود وشحال ديال الحوايج ديال جافا اللي حيدناهم ونيتيليزيو هاد ليكسبرسيون دو لونغاج. هادو يمكننا اكسيديو ليهم هكا. بالنسبة للنوم name non absolument الميثود الثانية كنظن هي هادي اكسيديو ليهم هكا كومان طابلو دو فاريابل كومان ماب ماشي طابلو. دونك هكا ولا دوت كنظن هاد دوت نيم حسن حيت ساهلة. دونك هذا هو. يمكن باغ اكزومبل ناجوتي واحد الفاريابل هنا اللي هو private boolean is active ولا active setter getter قبل باغ اكزومبل نرجعو لهاد اليوزر نحيدو هذا نزيدو هنا boolean active هنا this active equal active. دونك نوليو هنا ندوزو لياتشو ندوزو لهنا بوليان شنو كاين هنا. نرجعو لهنا باغ اكزومبل نديرو state باغ اكزومبل دولار كيمكننا نديرو نامبورت كوا user dot active سي إلا كانت true. دونك ليكسبرسيون تيرنير غادي نديرو active print active else par exemple print not active. هادنا دخلتنا no active.
دونك state active سي إلا قلبنا هذا false دونك خصو يكون not active no state دونك not active. Donc يمكن نديرو plusieurs choses هنا n'importe quoi les opérateurs relationnels les opérateurs logiques اللي بغينا اللي كندير par exemple soustraction اي حاجه نديرو donc par exemple 5 equal ولا equal ولا equal جوج دايزين 5 equal 8 9 equal 8 شنو عطانا خصها تعطينا false نديرو false كيما كتشوف دونك هادي equivalent ديال هادي equal كاين equal greater than شتي less than par exemple less than greater than دونك هادي صافينا true n'importe quoi ولا نخدمو بداكشي اللي كنعرفو ديجا par exemple n'importe quoi نخدمو l'accès لأي حاجة donc par exemple هادي request هادي واحد concept آخر غادي نشوفو إن شاء الله user par exemple active age puisque هادي راه scoop غنهضرو على لي scoop puisque هادي راه كاين request scoop كاين session scoop كاين page scoop كاين application scoop ولا كاين context scoop donc puisque حنا كيف نكوبيلو وي لاج 55 حيت هذا هو الراجل اللي حطينا هنا اكزاكتومون هذا هو الراجل اللي حطينا دونك يا اكسيدي بريكويست سكوب هنا بحال كنقولوا لهاد الويب سيرفر كنقولوا سير قلبنا اكزاكتومون على هاد الفاريابل قلبنا في ريكويست سكوب ما تقلبناش في سيسيون سكوب ما تقلبناش بزاف ديال الحوايج حيت بار ديفو كيمشي كيقلب اول حاجه في باج سكوب كاين باج سكوب وكاين ريكويست سكوب كاين سيشن سكوب وكاين ابليكاسيون سكوب دونك اول حاجه كيبدا بباج سكوب ما كيلقاش هاد الفاريابل ديال يوزر عاد كيمشي دونك باش كنسهلو الامور كيمكننا نخدمو بهاد لي سكوب هنايا لي ميم شوز مي كتسهل تخدمها على الويب سيرفر وصافي ولا باغ اكزومبل الا كنتي كيمكن لك تاكسيدي حتى لبزاف ديال الحوايج ديال الروكيت نفسهم باغ اكزومبل يدار تاكسيدي لواحد شي يدار معروف باغ اكزومبل يوزر اجنت يمكن كنظن هذا هو السميه هكا كتكتب بويسك عندنا بزاف ديال لي هيدار دونك يدوزو على شكل واحد الماب كلي فاليو كنأكسيدي ليهم هكا بويسك هادي ماب كلي فاليو كنأكسيدي ليهم هكا هذا الكلي والفاليو هي اللي كاين هي الكونتوني ديال داك دونك هذا هو اليوزر كيمكن لك تاكسيدي السيسيون بزاف ديال الحوايج نامبورط كو دونك حنا في لابليكاسيون ديالنا ان شاء الله غادي كل مره غنشوفو حاجه حيت الا بقينا ماشيين هكا كنركزو على حاجه بوحديتها غادي ناخدو بزاف ديال الوقت دونك وحنا كنخدمو وحنا كنشوفو بزاف ديال الحوايج مازال لي ديريكتيف مثلا هادي جي اس تي ال بزاف ديال الحوايج كاين طاغليب كاين هاد باج كاين انكلود كيفاش انكلودي واحد البارتي ديال باغ اكزومبل ديال اش تي ام ال جي اس بي انكلوديوها في هاد الباج كاين بزاف ديال الحوايج ان شاء الله مي كنفضل انا حنا كنخدمو لابليكاسيون جينيرال وحنا حيت غادي ضروري غنخدمو بهاد الحويجات هادو وبلا ما نديرو عليهم واحد التوتوريال اللي هو خاص
المهم كاينة انيسياليزاسيون لينا هكا مي من بعد غادي حنا كنخدمو حنا كنشوفو هادشي اونصومبل. دونك هذا هو، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.